السلام عليكم الاخوان المتابعين ديالنا، مرحبا بكم. اليوم عندنا في الفيديو جديد. هذا الفيديو هذا اللي غنقرروه نصوروه بدون المونتاج باش نوصلوا الرسالة للمواطن. انا كنتواجد في واحد الدوار اللي هو دوار تيزكوات، اقليم بني ملال. اقليم بني ملال في الجبال المرتفعات، يعني جبل مريق. كما كتعرفوا هاد البلاصة هذه فيها البرد وفيها الثلج بزاف. يعني انا اليوم خرجت من الدار باش نصور هذا روبورتاج ندائي للشباب والنداء للمسؤولين، عليكم بال partage. انا اليوم غنمشيو عند الناس اللي محتاجين، وعند الناس اللي هما اللي كيرعاو الغنم واللي يعني نصوروا لهم الرسالة ديالهم، وغنعيشوا معاهم واحد شوية من المعاناة اللي كيعيشوا يوميا. كما كتعرفوا في هذا الفصل الشتاء راه كتكون المعاناة كثيرة في المناطق الجبلية، وغنخليكم معايا نمشيو دابا، نمشيو عندهم ونصوروا معاناتهم، وغنكتشفوا الحياة اليومية اللي كيعيشوها يوميا. المهم انا دابا في الطريق غادي، غنخليكم معايا في الطريق. الاخوان قريب نوصل داك الواد ونشوفوا واش كاينين فيه الناس اللي كيرعاو الغنم تما. يا ربي نلقاهم ونصوروا معاهم روبورتاج. هاد البلاصة اللي حنا فيها دابا هي تفضنا، وبالضبط هاد البلاصة هادي كيقولوا لها ايجيري. ايجيري يعني باللغة الامازيغية هي واحد الشعب هكا كيسرح فيها الماء. انا حاولت نجي لهنا باش الا لقيت شي واحد كيسرح البهايم نشد من عنده روبورتاج، نشد من عنده تصريحات، ولحد الان مازال ما لقيت حتى شي واحد، ولكن غندير مجهوداتي باش الا لقيت شي واحد راه غادي ندير معاه، يعني ندير معاه لقاء. غنحاولوا نهبطوا لهاد الايجيري هذا وغادي نكتشفوه وغنشوفوا الماء ديال تفضنا، راه كيكون فيها الحوت، يعني شي حاجة اللي هي منظر جميل وشي حاجة اللي هي تاريخية. غنمشيو لديك الواد اللي هو واد تفضنا ونشوفوه ونكتشفوه. واد تفضنا هو هاد الواد هذا اللي غنمشيو ليه دابا. غنهبط من هاد الشعبة هادي ونمشيو ليه ونكتشفوه. انا فوق واحد الحجرة دابا، غنمشيو ونتلاحو لهاد الواد هذا ونشوفو واش كما نلقاو شي الحوت، نكتشفوا هاد البلاصة هادي. اللي بغى يجي ليها مرحبا. انا هبطت الاخوان، غادي نمشيو نشربوا الماء ديال واد تفضنا. هاد الواد هذا كيتلاقى مع الواد عطاش او واد ويرين، ياك. هاد الواد كيمشي، يعني الماء ديالو كيمشي حتى لبلويدان، سد بلويدان كيمشي ليه هاد الماء هذا، وكيتلاقى مع واد عطاش وواد ويرين، وكيمشيو لواد واد بلويدان. غادي نخليكم تكتشفوا المنطقة. شوفوا الخير ديال مولانا سبحانه وتعالى. شوفوا الماء منين كيخرج الاخوان، سبحان الله العظيم. الماء ديالو بارد. الاخوان انا دابا نحاول نطلع، يا ربي بسم الله. الاخوان كنتمنى يعجبكم الفيديو ويعجبكم هذا ال vlog اللي درت. صراحة الله تمنيت كون لقيت شي واحد نسولو على المعاناة اللي كيعيش، ولكن لحد الان مازال ما تلاقيت مع حتى شي واحد. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله غنحاول نخصص وقتي ونخصص الوقت ديال هذا البرنامج اللي هو برنامج صوت المواطن. المهم انا اليوم كنتواجد في هاد البحيرة ديال تافضنا وتافضنا. وكنتمنى من يعني السياح الاجنبية يجيو، السياح المغاربة يجيو، مرحبا بهم يجيو لهاد المنطقه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.